صباح الخير والعافية لكل متابعينا الكرام، شلونكم؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وتمام العافية. طبعا اليوم الحمد لله الجو عندنا كلش حلو، شمس زينة، وانتهزتها فرصة شريت البطانيات شوية تضرب من الشمس. طبعا أنا غاسلتهن من البارحة بس ما كان الشمس قوية، فاليوم شوية الشمس أفضل، فشريت نخلي تضربهن شوية الشمس. ودارش عليهن طبعا هذا معطر أنا أسوي بالبيت، أعطر بيه البطانيات، الستائر، الزوالي، يعني معطر للبيت. ان شاء الله انزل لكم فيديو بالقناة، مجموعة معطرات للبيت، للخزانة الملابس، وكيفية الاحتفاظ بالبطانيات والمفروشات وهي مخزونة، يعني تبقى ريحتها طيبة. طبعا بعد ما شريت البطانيات وريقت العائلة كان عندي موعد تنظيف أسنان. طبعا احنا هنا كل 6 شهور يسوون موعد تنظيف الأسنان. وطبعا بعد ما كملت تنظيف الأسنان وبطريق رجعتي للبيت، حبيت أصور لكم جزء من المنطقة اللي احنا ساكنين بيها. طبعا هنا أنا العيادة كانت قريبة علينا، يعني مو بعيدة، فأبو يارا وصلني للعيادة وأنا رجعت مشي، وأثناء رجعتي للبيت قلت خلي أصور لكم مقتطفات من المنطقة اللي احنا ساكنين بيها. طبعا مدينة شيكاغو بالصيف تصير كلش حلوة، الخضار والطبيعة تصير كلش حلوة، بس على فجأة يعني تصير الغيوم وتمطر الدنيا وعالسريع عالسريع. هاي هنا طبعا هاي مقبرة أيامنا بالمنطقة، هنا مقبرتين، من هاي الجهة ومن الجهة الثانية. طبعا المقبرة يفتحوها الساعة ب8 الصبح ويسدوها ب4 العصر. وهاي المقبرة طبعا مشتركة للمسلمين لغير المسلمين. وهاي هنا عندنا دائما يخلون بالمدينة هاي البايسكلات للتأجير، يعني بكل موقف مال باص، بكل راس شارع يخلون هاي البايسكلات. اللي يحب يعني يسوق البايسكل يجي يأجر من هنا بايسكل. طبعا ب3 دولارات 30 دقيقة. اللي يريد يأجر بايسكل يخلي مالته الفيزا كارد هنا، يسحبوا من عنده مبلغ، خلال 30 دقيقة إذا يريد ياخذ ب3 دولارات لازم يرجع البايسكل. إذا ما رجع البايسكل فيبقى العداد يحسب على الفيزا كارد مالت الشخص اللي أجر هذا البايسكل. وطبعا بيومها كان غدانا مطبق سمك، طريقة جدا سهلة وبسيطة، وطعمه طبعا كلش طيب، وسهمكم العافية. وخلي أشوفكم طريقتي بتحضير مطبق السمك. طبعا هنا أنا عندي هاي سمك زبيدي، أنا غاسلته ونظفته وملحته وخليت له شوية ليمندوز وكاري وكركم وكزبرة ورشة زيت. راح أدخل هاي الصينية بالفرن، أنا راح أشوي بالفرن، لأن إذا قليتها معناها الشقة تبقى شهر بيها ريحة زفر، فأشوي بالفرن يكون أفضل. وهم يعني نقلل من كمية الدهون. فهسه إن شاء الله راح أدخله بالفرن، أول مرة بالرف الأخير يستوي من جوا، وبعدين شوي عليق عليه الشواية بس يتحمر من الوجه بهالشكل. هاي صار عندي السمك جاهز، راح أطبق السمك بهالشكل حتى لا يعني تصير عندي يابسة السمكة، وأغطيها. بهالأثناء راح أبدي أحضر الحشوة. هنا أنا عندي كمية من البصل، بالبداية ما خليت له زيت، تكرمل البصل بدون زيت. هاي ضفت هنا قليل من الزيت النباتي، وراح أبدي أحمس البصل بالزيت بهالشكل. هنا أنا عندي هذا قرن فلفل أخضر متوسط الحرارة، يعني لا كلش حار ولا كلش بارد. طبعا هاي الإضافة تقدرون تستغنون عنها إذا ما تحبون طعم الفلفل وياه. هنا أنا عندي كاري وكركم ونومي بصرة مطحون. أبدي أقلب هاي البهارات ويا البصل والفلفل. رشة من الفلفل الأسود وملح. هنا أنا عندي باقة معدن واسترمتها ناعم. وهاي أنا عندي تقريبا نص باقة شبنت، اللي عندها يعني متوفر فريش يكون بعد أفضل، بس أنا ما عشان عندي يعني هذا مجمد فضفته. هاي هنا أنا عندي بعد ما ذبلت الخضرة راح أطفي الطباخ. هسه صارت عندي الحشوة جاهزة. هنا أنا راح أبدي أركب التمن أو الرز. هذا هنا أنا عندي مي ضايفت له ملح وقليل من الكاري،
راح انتظر عليه يغلي حتى اضيف التمن. هاي هنا أنا عندي المي بعد ما قام يغلي. طبعا أنا منقعة كوبة من الرز البسمتي، وبعد ما غسلتهن وصفيتهن من المي هسه راح ابدي اضيفه على المي المغلي. وهذا التمن او الرز ما راح اخليه يستوي بالكامل، يستوي نص سوية حتى نكمل باقي طبختنا. شوية حركة حتى لا ينزل بأسفل الجدر. هاي هنا أنا عندي بعد ما تأكدت انه التمن استوى نص استواء بهالشكل، يعني تبقى شوية هاي هنا أنا عندي بالجدرية خالة قليل من الزيت النباتي، راح أبدي أضيف كمية من التمن عليها قليل من الحشوة، وأبدي أصفط السمك اللي شويته بالبداية، وبعدين أنزل قسم من التمن أو الرز، وأبدي أنزل الحشوة اللي عندي كلها بالكامل. هاي بعد ما نزلت كل الحشوة هسه راح أخلي التمن اللي بقى عندي على وجه الحشوة، وأبدي أكبس التمن بهالشكل. وهذا عندي قليل من اللون الغذائي الأصفر أو صبغة اللوزينة، حلتها بشوية مي حار ورشيتها على الوجه. راح أخليه على التهدير إلى أن أشوف الجدر صار عندي بهالشكل، يعني يعرق القبق مالت الجدرية بهالشكل، يكون عندي التمن استوى. هاي شوف ما شاء الله التمن عندي استوى بالكامل. هسه راح أطفي عليه الطباخ وحتى نشوف وصفتنا بالشكل النهائي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله طعمه كلش طيب، وما استخدمنا دهن هواي، يعني كمية كلش بسيطة من الدهن اللي قلينا بها الحشوة فقط، والجزء البسيط اللي رشيناه على وجه السمك أثناء الشوي. إن شاء الله راح تجربون هاي الطريقة وتنال إعجابكم. طريقة سهلة وبسيطة وطعمها كلش طيب. هاي طبعا هنا بدينا نتغدى، وسهمكم العافية. وشوف الجو سبحان الله شلون تغير، كان الصبح شمس وجو حلو، بس رأسا تشكلت الغيوم وصار عندنا مطر كلش قوي وهواء عالي بحيث تجيب المطر على شباك المطبخ. يعني شوف الشباك المطبخ شلون منقع، لأن هذا الهواء عالي يعني دا يضرب المطر على الشباك. طبعا هي مدينة شيكاغو يعني معروفة عنها انه جوها متقلب، يعني خصوصا بالصيف يوم تكون صحو وثلاث أربع أيام تكون ممطرة، لأن بيها بحيرة، فمن تصير درجة الحرارة عالية يبدي المي يصعد، يعني يتبخر يصير على شكل غيوم، ويصير عندنا جو ممطر دائما يعني، والرطوبة بيها تكون عالية. طبعا هي دا تمطر بس الشمس طالعة وهوا كلش عالي، وسبحان الله يعني نص ساعة طبعا طولت المطرة وصار الجو بهالشكل كلش حلو، ولا عبالك ذيك المطرة القوية. طبعا بعدها أخذنا الأطفال يلعبون بهذا المكان، يكون هذا داخلي. أنا صورت بفيديو سابق هذا المكان، ما كان بيه هواية أطفال ولا هواية ناس، فجنة وسارة يعني استمتعوا. المكان فارغ بس هم يلعبون. هاي نانا أبوها دا يعلمها شلون تلعب بهاي اللعبة. راح أترككم تستمتعون بالفيديو لنهايته. أشكركم على حسن متابعتكم، والتقيكم إن شاء الله في فيديو قادم، ودمتم في حفظ الرحمن.